حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكل وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكل وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكل وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكل وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.